الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان مدرسة كبيرة، بل كما أسماه البعض جامعة متعددة المعالم والعلوم والمعارف والفوائد. فكيف تكون أخلاقنا في رمضان؟ سؤال مهم ينبغي أن يطرحه كل إنسان وكل مسلم وكل مسلمة على أنفسهم في هذا الشهر الكريم، لأن من أعظم أهداف رمضان بناء التقوى في النفوس والقلوب، كما قال الله تعالى في آخر آية الأمر بالصيام: لعلكم تتقون. وقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم وأشار في أحاديث كثيرة أن الأخلاق مرتبطة بالتقوى، فقد سئل صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال عليه الصلاة والسلام: تقوى الله وحسن الخلق. ويقول صلى الله عليه وسلم وهو يوصي الوصية العظيمة لأمته: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فالأخلاق الحسنة وحسن الأخلاق وحسن التعامل مع الآخرين رديف وصنوان وقرين للتقوى. والله سبحانه وتعالى لا يريد منا أن يعذبنا بالطعام والشراب في هذا الشهر، كما جاء في الحديث القدسي: من لم يدع قول الزور وشهادة الزور فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. كم من صائم والعياذ بالله قد يسب أو يشتم أو يلعن أو يؤذي جيرانه وهو صائم، أو يؤذي بعض المسلمين في الطريق وهو صائم، أو يسيء لبعض العمال أو يظلمهم وهو صائم. ليست هذه من معاني الصيام. الصيام يهذب الأخلاق، أن تدع قول الزور، كل ما هو في معصية الله سبحانه وتعالى من قول أو فعل، بل ينبغي أن تتسامى بأخلاقك. فرصة لك أيتها الأخت ولك أيها الأخ ولجميع المسلمين والمسلمات أن نحسن أخلاقنا من الآن، لأن في ذلك أجور عظيمة. جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن لا يبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم، درجة عظيمة. ويقول عليه الصلاة والسلام: أقربكم مني مجالسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. ما أخلاقك أيها المسلم وأيتها المسلمة مع أهلك في بيتك، مع الوالدين، مع الأزواج، مع الأبناء والبنات؟ نتبسم أحيانا خارج المنازل وننسى الابتسامة داخل بيوتنا. تبسمك في وجه أخيك صدقة، يبدأ من المنزل، يبدأ من البيت، فأهل بيتك أولى بك وأولى بابتسامتك وبحسن تعاملك. كم من أناس سواء من الأزواج أو الزوجات أو الأبناء والبنات يشتكون أن أباهم أو أمهم خارج المنزل بوجه طليق مبتسم، أما داخل المنزل فيغلب عليه التبشير والعبوس والعصبية والانفعال. نحتاج أن نحسن أخلاقنا كما قلت مع والدينا أولا، وأوصي الجميع ببر الوالدين والعودة إلى أقدام الوالدين والقيام بخدمتهم، بل والمسارعة إلى ما يحبونه قبل أن يطلبونه. هذا هو البر، وهذا مفتاح كل خير. وأعظم درجات حسن الخلق أن تحسن أخلاقك مع والديك، ثم مع أهل بيتك، ثم جيرانك، ثم جميع المسلمين الذين تتعامل معهم. كم من ناس، وإن شاء الله إنهم قليل، نراهم قد يكونون في الصف الأول في الصلاة، لكن لا يتورع أن يلعن أو يشتم أو يقع في الغيبة أو يسب فلان أو فلان. هذا ليست من أخلاق الصائمين أبدا، وليست من أخلاق المسلمين. علينا أن نحسن أخلاقنا، ورمضان فرصة لأن نعلم أنفسنا كيف نكظم غيظنا، كيف نتحكم في انفعالاتنا، كيف نكثر من الابتسامة. وليس صحيحا أن الصيام يجعلنا متوترين، هذا غير صحيح. إنما الصيام هو مطهرة للنفوس، تزكية للنفوس والقلوب حتى تنطلق. كان صلى الله عليه وسلم إذا لاقاه جبريل في رمضان أجود بالخير من الريح المرسلة، ليس في المال فقط، وإنما في جود النفس وجود الأخلاق وجود التعامل قبل جود المال. هكذا ينبغي أن يعلمنا رمضان تحسين أخلاقنا
لعل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل الدرجات العلى بحسن الخلق وبرحمته أرحم الراحمين. تقبل الله مني ومنكم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ننشر علما، ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.